السلام عليكم اخوان. اخوان، اليوم عندنا الخروف الشوي هو بالفرن بدون سلق، بدون مي. هذا سلق يعني ماكو سلق، بس شوي وهاي بالفرن مسلفن. وهاي والبهارات، ما البهارات، الناس تسالني ليش ما تشرح لنا على البهارات، شو تخلي على القوزي، الصلصه ماله شلون. فالصلصه ماله هي هاي الموجوده، المكونات: عيران لبن، جوز الطيب، كمون، دارسين، ثوم البصرة، ليمون، ورق غار، والثوم، ملح، كاري، فلفل اسود، كزبرة، مسمار، هذا الهيل، اكثر شيء بالهيل. زين، نشوفكم الخلطة شلون، وراح ادهن الخروف. اول ما ابدا بالملح، املحه كله كامل، وبعدين ارجع الصلصة اخلي عليه وندخله بالفرن مدة 5 ساعات. نخليه بالفرن، نسلفنه ونخليه بالفرن. هذه المنسف على الصينية كبيرة من العراوي. تمام، هسه راح نكمل. الورق الزبدة اللي يحافظ عليه ما يحترق، يعني سلق، هذا سلق ماكو، بس شوي. شوف، خمسة، تمام، يطلع فوق يتملح اللحم. هسه كملنا الخروف، راح نفتحه مثل ما قلنا لكم قبل ما دخلناه بالفرن، التشكيلة ماله. شوفوا هسه.